اهلا بكم في فيديو جديد على قناه رضا حاتم. مشروع النهارده من افضل المشاريع الناجحه جدا والمربحه جدا ما شاء الله. مشروع النهارده عن تصنيع منتج مطلوب طول السنه، بيطلب منه كميات كبيره جدا يوميا. مشروع النهارده له طريقتين للعمل فيه، طريقه للتوزيع وطريقه للتصنيع. اتكلمنا في فيديو سابق قبل كده عن طريقه التوزيع، وما شاء الله الناس اشتغلت في المشروع وكسبت من المشروع كويس جدا ما شاء الله. النهارده جايين نتكلم عن تصنيع المنتج، وهنتكلم عن كل شيء حرفيا من الالف للياء. قبل ما نقول فكره مشروع النهارده، عايز منك طلبين. اول حاجه تعمل لايك للفيديو، تاني حاجه تعمل شير للفيديو عشان نوصل لاكبر عدد من الناس. مشروع النهارده هو ايه؟ هو مشروع تصنيع الورق الحراري. ومشروع تصنيع الورق الحراري من افضل المشاريع الناجحه جدا ما شاء الله. والورق الحراري يستخدم في ماكينات الكاشير، يستخدم في المطاعم، الصيدليات، الكافيهات، في ماكينات الدفع الفوري وافران الخبز، محلات السلع التموينيه والسوبر ماركت والهايبر ماركت، واماكن كتير جدا الورق الحراري بيستخدم فيها وبيبقى عليه طلب كبير جدا ما شاء الله طول السنه. اقول لك الاول على فكره المشروع، بعد كده اقول لك على طريقه التصنيع والماكينات اللي انت هتحتاجها والمواد الخام واماكن بيع الماكينات واماكن بيع المواد الخام ان شاء الله. اول حاجه فكره المشروع عباره ان انت بتجيب رولات الورق الحراري، وبعد كده تبدا تقطع الرولات ديت على ماكينه تقطيع الورق الحراري وتقطعها وتغلفها، وبعد كده تبدا توزعها. مشروع ما شاء الله سهل جدا واي حد يقدر يشتغل فيه. طريقه تصنيع الورق الحراري، وطريقه تصنيع الورق الحراري في منها طريقتين، طريقه نصف اوتوماتيك وطريقه اوتوماتيك. لو حضرتك هتشتغل بالطريقه النصف اوتوماتيك هتحتاج لماكينه تقطيع الورق الحراري، وهتحتاج لاثنين عمال. اول عامل هيبقى واقف على ماكينه تقطيع الورق الحراري، وبعد كده هيناول العامل الثاني اللي هو عامل الخاص بتعبئه المنتج. ده لو حضرتك هتشتغل نصف اوتوماتيك. اما لو هتشتغل بماكينه او خط انتاج كامل اوتوماتيك، كل اللي عليك اللي انت هتحتاج عمال بس خاصين بالتعبئه. الماكينه بتبدا تقص المنتج وتلف المنتج وتطلعه لك منتج جاهز على التعبئه على طول. النهارده هنتكلم عن ايه؟ هنتكلم عن النصف اوتوماتيك، وهقول لك ازاي تشتغل في المشروع ده بالطريقه النصف اوتوماتيك من الالف للياء. بعد كده احتياجات المشروع، واول حاجه في احتياجات المشروع المساحه، والمساحه المطلوبه عشان تبدا تشتغل في المشروع ده لا تقل عن 50 متر. بعد كده هتحتاج مخزن لتخزين الانتاج اللي انت هتبدا تصنعه، والمخزن ده شرط يكون محكم الغلق. بعد كده التراخيص زي السجل التجاري والسجل الصناعي والبطاقه الضريبيه. بعد كده ماكينه تقطيع الورق الحراري النصف اوتوماتيك. وماكينه تقطيع الورق الحراري النصف اوتوماتيك في منها نوعين، مستورد ومصري. هنتكلم النهارده على النوع اللي هو المستورد. بالنسبه لمواصفات الماكينه، اول حاجه ابعادها 2 متر في 190، ارتفاع 110، وزن الماكينه 600 كيلو، القدره الانتاجيه الخاصه بالماكينه 170 متر في الدقيقه، الكهرباء المستخدمه 220 فولت او 380 فولت حسب الطلب. المقاس القطع الداخلي، المقاس الخاص بقطع الورق 90 سم. طبعا المقاس ده بيفرق جدا من ماكينه لماكينه، كل ماكينه بيبقى ليها مقاس. اخر حاجه الماكينه تقدر تقطع بيها جميع الاحجام المطلوبه واللي عليها طلب في السوق. نيجي بقى على حاجه مهمه جدا قبل ما اقول لك على اماكن بيع الماكينات او اقول لك الخامات المطلوبه في السوق. ركز معايا في الكلام اللي انا هقوله دلوقتي. اول حاجه انواع الورق الحراري. قبل ما تشتغل في المشروع ده لازم تفهم وتعرف انواع الورق الحراري. الورق الحراري في منه كذا نوع. اول حاجه اللي هو ورق الكاشير او بكر الكاشير، وده بيبقى عرضه 7.9 سم، وبيبقى بالنسبه للطول عندك 24 متر و30 متر و40 متر و50 متر و60 متر و70 متر و80 متر. والنوع ده بيستخدم في المحلات والكافيهات والسوبر ماركت والهايبر ماركت. ده اول نوع اللي هو اسمه بكر الكاشير. تاني حاجه اللي هو بكر الفوري او بكر ماكينات الدفع الفوري، وده بيبقى عرضه 5.7 سم، والمقاسات بالنسبه للطول عندك 12 متر و14 متر و16 متر و18 متر و40 متر. ثالث نوع اللي هو اسمه بكر الباركود، وبكر الباركود ده بيستخدم في الصيدليات وبيستخدم في المولات والهايبر ماركت. دول الثلاث انواع اللي بيبقوا موجودين في السوق. عندك برضو بكر الكاشير وبكر الفوري اللي هو 7.9 و5.7. ده بيبقى فيه منهم انواع بتطلب باستمرار، او بيبقى فيه نوعين بيبقى عليهم طلب كبير جدا. بالنسبه للبكر اللي هو فوري 5.7، اكتر نوعين بيبقى عليهم طلب اللي هو مقاس 16 متر بيبقى وزنه 48، مقاس 16 متر بيبقى وزنه 48 جرام، ومقاس 18 متر بيبقى وزنه 55 جرام. طب بالنسبه للانواع اللي بتطلب في مقاسات البكر الكاشير، عندك 24 متر و30 متر و40 متر و50 متر و70 متر. ديت الانواع اللي هي بتبقى
بتطلب بالنسبه للبكر الكاشير او البكر الدفع الفوري. بعد كده المواد الخام المطلوبه عشان ابدا اشتغل في المشروع ده. اول حاجه في المواد الخام اللي هي رولات الورق الحراري. ورولات الورق الحراري بيبقى في منها احجام وفي منها مقاسات وبيبقى في منها انواع حسب بلد المنشأ. بيبقى في عندك الاسباني وفي عندك الصيني وفي عندك الالماني. اكتر نوع بيطلب اللي هو الالماني عشان الجوده بتاعته بتبقى كويسه. بعد كده الرولات دي بيبقى سعرها كام؟ سعر الطن بيبدأ من 30,000 جنيه إلى 50,000 جنيه حسب زي ما أنا قلت لك، حسب المقاس وحسب الطول الخاص بالرولات الورق الحراري. تمام. هسيب لك برضه أماكن بيع رولات الورق الحراري لو حبيت تتواصل مع أصحاب الشركات. تاني حاجة مواسير الكرتون أو أسطوانات الكرتون الصغيرة اللي بتلف عليها الورق الحراري، والكيلو من الأسطوانات دي بيبقى سعره 20 جنيه. تالت حاجة هتحتاج أكياس وكراتين للتعبئة والتغليف. دي المواد الخام المطلوبة عشان تبدأ تشتغل إن شاء الله. بعد كده أسعار الماكينات وأماكن بيع الماكينات. طبعا الماكينات زي ما أنا قلت لك في منها نوع مصري وفي نوع مستورد. بالنسبة للنوع المصري بيبقى سعره بيبدأ من 130,000 جنيه، بس تجار كتير بيقولوا بلاش تشتغل بالنوع المصري لأنه نوع مش عملي. تمام. فالناس بتفضل الماكينة اللي هي المستوردة، والماكينة المستوردة بسعرها بيبدأ من 10,000 دولار. طبعا بالنسبه لاماكن البيع للماكينه المستورده هسيب لك اماكن البيع من على موقع علي بابا في لينك المدونه اسفل الفيديو. انزل على لينك المدونه هتلاقي رابط شراء الماكينه. لو حضرتك من مصر تبدا تروح لشركه استيراد وتصدير وتقول لهم على الماكينه وهم يجيبوا لك الماكينه. طيب لو انت خارج مصر بتشتري الماكينه من على موقع علي بابا مباشره. اما بالنسبه للماكينات اللي بتبقى موجوده في مصر او التصنيع المصري، دي الماكينات دي ناس كتير بتقول لك مش عمليه ويبقى سعرها 130,000 جنيه لو انت حبيت تشتريها وتشتغل بيها وتجربها. بعد كده العماله المطلوبه لو حضرتك تشتغل بالطريقه النصف اوتوماتيك. اول حاجه بتحتاج عامل واقف على ماكينه تقطيع رولات، وهتحتاج عامل تاني للتعبئه المنتج. طبعا ممكن تجيب عاملين لو في ضغط على الشغل او في ضغط في الشغل، ممكن تجيب عاملين للتعبئه وممكن انت تشتغل في التعبئه مع العامل اللي موجود. تمام. بالنسبه للربح المتوقع عشان ابدا اشتغل في المشروع ده، الربح المتوقع في الطن الواحد بيبدا من 10,000 جنيه ل 15,000 جنيه. ما شاء الله مشروع جميل جدا. بعد كده تسويق المشروع. اول حاجه تقدر تسوق على محلات السوبر ماركت والهايبر ماركت، تقدر تسوق على المطاعم والصيدليات والكافيهات، تقدر تسوق على افران الخبز ومحلات السلع التموينيه، تقدر تسوق على تجار الجمله واماكن كتير جدا ما شاء الله بتستخدم الورق الحراري. النصيحه اللي بقولها في كل فيديو، اسال وابحث قبل ما تشتغل. اسال الناس، اسال التجار، ابحث على جوجل، ابحث على اليوتيوب. لقيت نفسك هتعرف تشتغل وهتعرف توزع اهم حاجه في المشروع، ابدا واشتغل وتوكل على الله. في الاول والاخر انا بقول لك فكره مشروع، بجيب لك المعلومات اللي قدرت اجمعها. الفكره عجبتك بتاخدها وتعمل لها دراسه جدوى تفصيليه. الفكره ما عجبتكش ان شاء الله الفيديوهات اللي جايه هتلاقي فيها افكار تعجبك. ده كان فيديو النهارده، مشروع النهارده على قناه رضا حاتم. اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.